واش كاينين استوديوهات في طنجة؟ كاين بعض الاستديوهات والله. فين؟ كاين les projets neufs كما قلت لك في Sur Plan. Sur Plan. Sur Plan مازال بداو دابا. شنو quartier كاينين؟ حيت دابا انت سولتيني هاد السؤال حيت وقيلا عارف طنجة ما فيهاش. عارف طنجة ما فيهاش استوديوهات، فيها ازمة ديال الاستوديوهات اخويا. ولا اخويا، كاينين les استوديوهات في هاد les projets اللي طالعين جداد. اصبر عليهم واحد العام ونص، عامين. المهم اللي بغى استوديو راه هذا كيعرف كل شيء. واه والله الا ما شوف، انا وياك في ال domaine، ولكن انا راه ما عارفش راه كاين في طنجة استوديوهات. كاينين اصاحبي. انت محقق كونان، جبتي لينا فين كاينين استوديوهات. كاينين des studios وكاينين les vues sur piscine، كاينين فيهم piscine، des résidences اللي يكونوا فيهم piscine avec espace vert pour l'investissement مزيان. L'investissement. اه واعر مزيان. حتى الناس اللي بغاو يسكنوا. الناس اللي كيبغيو يسكنوا ما كيشريوش ستوديو. كيبغيو deux chambres. عندك تيبغيو 3 chambres، 4 chambres، حتى deux chambres شي شويه على حسب ال budget ديالهم. ما تيكرهوش الناس اللي كيبغيو يسكنوا، ما كيكرهوش 3 chambres، حيت 3 chambres يقدروا يستغلوا جوج والثالثة كيردوها séjour، فهمتيني؟ OK، هذا هادي زمطتيني فيه. هادي.